تفاصيلي، مهم جدا بأغاني ومواويلي، وغيرك يا حبيبي مو مهم عادي، تفز الروح لك لما تناديلي. يلا شوفي كيف. اهلا بصحاباتي الغزالات، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير. وكيف العادة ما يحلى الكلام الا بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وكنقول لكم البنات فين هاد الغبور؟ قالوا لي انا اللي غبرت ماشي نتوما. المهم البنات انا توحشتكم وبغيت نشارك معكم السهرة ديال الاسبوع اللي كندوز انا وليداتي، وبغيت نشارك معكم شنو كندير. فكيف شفتوا في بداية الفيديو، يعني كان اول حاجة كنديرها هي كنعس ولدي. يعني ملي كنبغي نسهر مع وليداتي في شي فيلم ولا شي حاجة، عندي وليد صغير ضروري ما كنوكلوه هو الاول وكنعسو. وكيف كيبان لكم الاشياء اللي شريت، فانا حاولت انني نعطي وليداتي هما اللي كنعطيهم يشريو داكشي اللي بغاو. كيف كتشوفوا هاد الاشياء هما اللي مشاو خداوها، يعني بواحد الثمن اللي هو بسيط بزاف بزاف، ولكن كتجعل واحد الفرحة كبيرة في قلوبهم. صافي انا رافقتها هنايا، صيبت غير كيف كتشوفوا طاكوس. اللي كيهمها الامر وبغات تعرف الطريقة ديال طاكوس فخليوا لي التعاليق، الا شفت التعاليق كثارين فانا غندير فيديو خاص بالوصفه والطريقة. وهنا رافقته مع شوية ديال شرموله اللي درتها بالفلفله ومطيشه و l'avocat صافي، ودرت واحد غير شوية ديال البطاطا فريت، يعني ما درتش شي حاجة اللي هي كثيرة لان هادشي من بعد العشاء. فالفكرة البنات هي اننا نتجمعوا مع وليداتنا، اللي كتشوفوا بان هاد الوقيته هادي مع هاد الوباء الله يرفعوا علينا، وليدات ما خرجوا ما كاينش فين كيدوروا ولا شي حاجة، فلما لا علاش اللي ما نخلقوش واحد الجو اللي هو زوين مع وليداتنا، ويعني واخا تكون غير مرة في الاسبوع اولا مرة في 15 يوم. صافي كيف كتشوفوا رافقتها مع شوية ديال الذرة، يعني وباشياء اللي هما بساطين، فخليكم معايا حتى تشوفوا. وهذه الطبيله كيف كيبان لكم البنات، يعني شي حاجة اللي هي بسيطة بسيطة بزاف وما فيهاش شي خسران ديال الفلوس، يعني حويجات اللي هما بغاوهم هما يشريوهم، فخليت لهم المجال هما اللي يشريو داكشي اللي بغاو. فانا صايبت لهم كيف شفتوا يعني اشياء بسيطة اللي صايبت. فالفكرة من هادشي اللي بغيت نوصل لكم البنات انكم تقربوا مع وليداتكم وتجلسوا معاهم، تجمعوا معاهم، لان كتخلقوا حتى واحد الجو اللي هو زوين بزاف في العائلة ديالكم. ونخليكم البنات مع الصور، وبقوا حتى لتتمه la vidéo حتى الاخر. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوني فاش يتواصلوا معايا، فانا خليت لكم مواقع التواصل ديالي في بداية la vidéo، وكنشكركم على التعاليق الزوينة ديالكم اللي خليتوا لي في la vidéo السابق، وشكرا شكرا بزاف لكم الحباب ديالي. يلا شكون فيكم غيطفي الضو خلاص؟ شوف بنتي اش كدير. يلا صافي اجيو. وغنخليكم الغزلات ديالي وغنبقى نتفرج مع وليداتي والزوج ديالي بالطبع، ما ننساش هوايا. والمهم كنتمنى الى عجبكم la vidéo خليو لي like، وما تنسوش انكم اللي مازال مشترك في القناة يشترك معايا ويضغط على الجرس باش يتوصل دائما بالجديد. وكنقول لكم كنحماق عليكم والسلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.